كنت أشوف فيلم سبايدر مان نو واي هوم. فجذب انتباهي في لقطة غريبة أنه هذا اللي اسمه هابي مساعد ايرون مان يحكي مع بيتر باركر بالليل وقت النوم، وكان مخلي فد قناع على وجهه. طبعا هذا القناع مو هو اللي نفسه مال جهاز السيباب اللي انتشر استخدامه بالحالات الشديدة مال كورونا. زين، ليش هابي مخليه؟ هل هو معقولة مصاب بكورونا بنفس ذات الفيلم؟ بعدين استوعبت انه هو يريد ينام وعنده وزن زايد ونايم على كرسي، فذكرت ان واحد من استخدامات جهاز السي باب هو في حالات الشخير وحالات متلازمة اختناق النوم، الاوبستراكتيف سليب ابنيا. فشلون يحدث الشخير وشنو هي متلازمة اختناق النوم الاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ ببساطة أول شيء لازم نعرف أنه الشخير هو واحد من أعراض متلازمة اختناق النوم. لما ناخذ نفس راح يدخل الهواء عن طريق الأنف والفم للبلعوم باتجاه الرئات. في حالة النوم ترتخي عضلات الفم والبلعوم واللسان، لكن بشكل ما يسد مجرى التنفسي. في حالات مثل الشخير والمصابين بمتلازمة اختناق النوم راح يصير هذا الترهل وأيضا ارتخاء العضلات أكثر من اللازم، فيسد ويضيق مجرى التنفس. فبالبداية راح يطلع هذا صوت الشخير، وبعدين لما ما ينسد راح يقل الأكسجين الواصل للرئات، فيخلي المريض هذا يفز من النوم. ممكن تنعاد هذه الحالة وتتكرر خلال النوم عدة مرات. زين، شنو الأسباب وشنو العلاج؟ شوفوا الجزء الثاني للموضوع في الفيديو القادم.